راه التريبات راه تقريبا نقول لي غير ال produit باش فينينا داك الرخام راه فايته 100 مليون تقريبا، à part السلعه، والسلعه ديال برا جايب زعما راه الرخام راه شافوه الناس، راه الرخام جابوه على برا، شي حاجة راه ال qualité. تهجموا علينا هنايا شي وحدين، يعني لما حنا تخلعنا ملي شفنا هذه الكمية ديال البشر اللي تهجمت علينا البارح، حنايا خويا تخلعنا. يعني اش غادي نقول لك، يعني الحاجة اللي شديناها، ويعني بزاف ديال ال matériel خرج، بزاف ديال ال matériel اللي تخون من هنايا، بزاف ديال ال matériel. يعني حتى الصباح ملي فقنا في الصباح، ملي جينا نشوفوا لقينا هذاك الشيء اخويا راه فينا هو، لقينا يعني جنا من لهيه. وفي الصباح ثاني تهجموا علينا دوك صحاب تريبورتوات ودوك البوهاره وداك الشيء، يعني كلهم هنايا. يعني ملي اللي كدوي معاه بحال كيقول لك بحال باغي يدخل صحة هنا باش يديو، يعني شافوا ساقوا الخبار بعضياتهم داك الشيء اللي داو البارح وداك الشيء. يعني اش غادي نقول لك اخويا، يعني بزاف ديال السلعة اللي خرجت من هنا، بزاف السلعة ديال اللي تخونات من هنا. البارح كنتفاجئوا دخلت علينا السلطة هنا كيقولوا لي جمعوا حوايجكم، راه هادشي هذا راه غيري.